السلام عليكم ورحمة الله. أي من المشاهد اللي كتشوفوا قدامكم هو مشهد مسرحي أو مشهد حقيقي؟ هاد المشاهد كلهم اللي دارت سعاد، كاين واحد الفئة كبيرة من الناس كيقولك بأنها مشهد مسرحي، وكاينين بطبيعة الحال اللي مع سعاد كيقولك مشهد حقيقي. لكن أنا غنحسم لكم في واحد المشهد 100% هو المشهد اللي طايحة فيه أمام المحكمة على أساس أنها أول مرة غتعرف حقيقة بنتها يسرى، لأن هذاك المشهد يعني موثق، الحقيقة ديالو موثقة بأن هذاك المشهد بأنه مشهد مسرحي كذب، لأن الحقيقة ديالو موثقة في اليوتيوب من خلال الفيديوهات كثيرة على لسانها هي بنفسها. هذوك الفيديوهات كيبينوا لنا بأن البنت قصتها قديمة وبأن الأم كانت عارفة. يعني من الفيديوهات اللي شحال هذا إلى آخر فيديو اللي كانت في السيارة ديالها واللي قالت بأن يسرى كانوا الناس ملي كيجيو فيها الخطاب وباغينها قابلين عليها بالمشكل اللي عندها وبالشكل اللي عندها، وكانت كتحكي كل شيء للناس اللي كيجيو يخطبوها، رغم ان يسرى راه خرجات وكذبات وقالت لك بان راه غير راه كاين واحد الحقيقه بانها هي عارفه مشكلتي لاني انا حكيت ليها. وحتى من خلال المكالمه اللي كانت بينها وبين لبنى احنا متاكدين بانها المشكله كانت عارفاها. وحتى بين هذاك الشيء اللي كانوا تيخرجوا ليه القنوات شحال هذا تيقطروا اليسرى وتيلقبوها بشي القاب خايبه، خصوصا واحد جوج قنوات اللي يعني دوز من جنب الواد الحار ومن جنب حاشاكم شي زباله وما تسمعش لهذوك جوج قنوات، واحد جوج قنوات بلا ما نزيد نفسر اكثر. فالمشهد هذاك المشهد يعني محسوم تمثيلي، ومن هنا غادي نبدا من هذا المشهد اللي محسوم وانا متاكده منه. غادي نبدا لك سعاد بديك القصه اللي كلشي كيعرفها ديال داك الراعي اللي كان تيغوت وتيطلب النجده من واحد الديب، قال لك جا غادي ياكلو. فاش مشاو الناس ديال القريه باش ينقذوه لقاو قال لهم راه غير تضحك معاكم ما كاين لا ديب لا والو. ملي بداو راجعين الناس رجعوا السكان يعني الناس ديال القريه كلهم رجعوا خلاوه، فعلا جاه الديب حقيقي. وملي بدا كيطلب النجده ما رجعوش، اش قالوا راه غير عاود ثاني باغي يدير لنا يتفلى علينا، عاود ثاني باغي يضحك معنا، او بالمصطلح الجديد ديالنا راه باغي يدير لنا كاميرا كاشي. اذا دابا سعاد خسي ما عرفناش هذا واش كاميرا كاشي، هاد الاحداث الاخرى حتى هي كاميرا كاشي. القصه ديال الصاك اللي تسرق ما بقينا سمعنا عليه والو، شناكم مشيتو ثاني لعند البوليس وديكلاريتو، ولكن ما بقينا عرفنا حتى شي معلومه. كنشوفوك عاديه ما بقى حتى شي مشكل، ما بقينا عرفنا والو. وغادي نجي للحادث اللي كان كبير ديال السياره. ما نكذبش على الله انا بقيت فايقه معكم البارح حتى انا شفت الفيديوهات اللي خرجت بهم سميره، شفت اللايف ديال سميره وكتبكي، شفت ملي كنتي غاديه معاهم لولايه الامن، شفت اللايفات ديال الناس اللي كيناصروك، شفت كذلك اللايفات ديال الكوبل ديال طنجة مع فاتحة الشيفورة اللي تاهما كانوا دايرين اللايف، لان عرفوا لان الشيفورة راه من بنت حومتكم في الاصل ماشي برانيه. ملي سمعت اشنو واقع في الحومه وصلها الخبر اشنو واقع في الحومه، جات حتى هي عندها قناه، جات حتى هي بحال حتى هي تعرف اشنو واقع ودارت حتى هي لايف. تبعناكم بجوج تبعناكم. من خلال وقع لنا واحد الانطباع في الاول. انا شخصيا وكاينين بزاف ناس شفتهم في التعليق، ولكن انا شخصيا ملي كنشوف اللايف ديالكم ديال الجهه ديالكم واللايف ديال الطرف الاخر كلشي وقع لنا واحد الانطباع بان ما غدوش واحد ساعه بالمكانه غتلقاو الطوموبيل وغتكون غير في الحومه ديالكم، غير في شي زنقه من دوك الزناقي اللي عندكم. بحال كنا جانا هذا الانطباع، وجانا انطباع على اساس انا ما تناكدوش، لان انا هضرت على المشهد الحقيقي، المشهد الوحيد اللي انا كنأكدو 100%، لكن حتى المشاهد الاخرى راه واحد النسبه كبيره ديال الناس ما مصدقينهاش. جانا واحد الانطباع بان ما غاديش تدور واحد الساعه، وخصوصا فاش قالت الشيفوره بان جاها واحد الخبر من عند الناس الجيران ديالك مقابلين معاك، شافوك بقيتي كتهضري وكتمشي وتجي، قالوا هاد السيده مالها، وخليتي الكونتاكت في الطوموبيل وطلعتي لدارك، جا واحد ركب عليها وزاد.
والطريقه اللي كنتو كتكلموا بها نتوما وكنتو مهم لغه الجسد، لغه العينين، لغه الاشاره، لغه حتى في التسجيل ديال الفيديو، حتى يعني التسجيلات ديال هذوك المشاكل اللي كانت واقعه كان شي فيلم او شي مسرحيه كنتو موجدين ليها حتى الادوات، كانوا فيديوهات وكانوا لايفات وكان كل شيء موجد، يعني كانكم كنتم موجدين قبل لاسين، قبل لاسان ديال التياتر، قبل ما واحد تيطلع المسرح تيوجد لهذيك لاسين كيفاش غتبدا. يعني ديك المسرحيه كانكم كنتم موجدين هكذا، يبدو بدلنا هكا بحال كاشنا حنا ما تناكدوش دابا. ما دمتم مشيتوا ديكلاريتو اذا نتسناو، حنا كنحترموا القانون، نتسناو باش نعرفوا واش هي غير مسرحيه ولا حقيقيه. انا شخصيا ما تنبغيش نسابق الاحداث، ولو ان المؤشرات كلها راه كتقول بان المشهد راه مشهد مسرحي، والله اعلم. ما الصاك ما بقينا سمعنا عليه والو. المشهد المسرحي الكبير اللي سخفتي قدام المحكمه. وعندي واحد الكلمه سميره في اللايف البارح اللي كانت كتشكي وتتبكي. شوف يا سميره اختي، انا معاك من واحد الناحيه، انا ضد شي واحد ينتقد شي حد ويسب ليه والديه ويسب ويشهر به ويستعمل الكلمات النابيه، انا ضد داك الشيء سميره اختي، انا شخصيا تنقولها لك. ولكن راه ملي كتخرجوا دوك المشاكل ديالكم اللي شويه صعيبه بزاف، راكم كتعطيو فرصه للناس، دوك الناس الاخرين باش يعضوا فيكم. راه ملي نتوما كتعضوا في بعضياتكم سميره، راه كتعطيو فرصه للناس البرانيه يعض فيكم. راه بزاف الناس داك الفيديو اللي حطيت البارح ما فهمونيش فاش قلت لك سميره راه سعاد سبق ليها وضربات، كيفاش مشيتي شهدتي ضد بنتها، ضد ديك البنت القاصر وضد داك الزوج اللي واحد التهمه صعيبه تقدر يعني، وانتم ما شايفين والو، كتشوفوا فقط معامله ديال البنت مع امها، ومن خلال الكلام اللي كتقول لكم سعاد، لان هذوك الامور راه صعيب باش يتم الاثبات ديالها وانتم ما كاينينش معاهم في الدار، انتم ما ساكنينش معاهم اصلا. وانا من اللي الله سمعت بزاف المتابعين ديالو كانوا يجيو يقولوا لي انت كتدافعي على سميره، وسميره راه كاين تريت، ما بغيتش نخرج، قلت خلي تنتاكد من الامور حتى الاخر. الامور في الاخر يعني عرفنا بانك ماشي كنتي كتمشي غير معاها غير مازرها، وانما كنتي باغا تشهدي معاها، ولو ان الشهاده ديالك ما تقبلاتش لانك الاخت ديالها. فيعني هذا هو اللي كنت خرجت به انا، هذا هو اللي مهم. باش غنقول لكم، ما بصراحه الظلم اللي نزل على هذيك البنت. شوف يا سميره، انت قلتي بنات الشيفور يعني ما كاينش اللي تظلم قدهم، لكن الظلم اللي نزل على ديك البنت القاصر يسرى ما كاينش بحاله في العالم. نتوما راشدات وكنتم مسؤولات على داك الا قلتوا تضرب في الاعراض ديالنا والناس كيهضروا فينا، كنتم مسؤولات على هذاك الشيء. نتوما خرجتوا المشاكل ديالكم، خرجتوا الاسرار ديالكم، وانتوما راشدات مسؤولات. سواء كنتوا باغيين باش تدافعوا على راسكم. الاخت ديالك سعاد ما بغاتش تدير، يعني ملي هضرت معاها ضرتها لبنى وقالت لها سيري للمحكمه، ولكن بلا ما تحطي داك، بلا ما تديري شوها في اليوتيوب، قالت لها لا انا باغا نديرها قضيه راي عام، وما شغلهاش في الشوهه اللي غتشوه ديك البنت. ودابا ملي البنت ما بغاتش تشهد في باها بالظلم، والبنت قربات تكمل 18 عام وغتولي راشده وتولي مسؤوله على نفسها، الخطه الشيطانيه اللي دارت الام ماشي الام. حنا عارفين سعاد ما كتفكرش بوحدها، انا عارفين هذاك الشيء منين تيجيها، عارفين شكون اللي مخدمها، وعارفين شكون اللي كيعطيها هذاك الخطط الجهنميه كلها. ملي لقات البنت قريبه تكمل 18 عام، اشنو دارت؟ جابت تهمه اخرى، تهمه ماشي بنتها تم الاعتداء عليها، لا، كتشهد بان بنتها عندها علاقه مع الزوج ديالها بالرضا ديالها، بيناتهم علاقه رضائيه، وبانها كتخونها وبانهم تيخونوها بجوج. شوف التحوير كيفاش حورات القضيه. بعد ما كانت كتقول خايفه على بنتي، ولات دابا باغا ملي بنتها بقات ليها غير شهر 5 تكمل سن الرشد، ولات باغا تورط بنتها، ولات باغا تولي منها لبنتها. كيفاش سميره هذه غادي يحن فيها شي واحد؟ كيفاش
كيفاش هادي انت وقفتي معاها؟ الا كنتي فعلا نيتك حسنه، الا كنتي فعلا ما كتبغيش، قلتي انت هذاك الشيء بيناتهم، هذاك الشيء بيناتهم، لكن راه ما بقاش هذاك الشيء بيناتهم. راه انت وجدتي صاحبتك ودخلتوا للمحكمه وبغيتوا تشهدوا بجوج. صاحبتك اللي ايمان، انا نقولها بسميها، اللي ما عندها علاقه هي بهم، ماشي غير مؤازره. ولو ان كان المؤازره اللي ديروا لاختكم هي انكم كل لميتوها شحال هذا وما خليتوهاش دير هاد الشوهه كامله، ما خليتوهاش تورط نفسها. دابا بالمشكل ديال المساله ديال السياره، راه بزاف الناس قالك مسرحيه، بزاف الناس، وخصوصا ان بمجرد ما الفاتحه الشيفوره قالت ديك الكلمه بان الجيران شافوا صافي، ضربتوا دوره الطوموبيل هي لقيناها. لكن حنا غنتظروا الحقيقه. انا حسمت لكم في مشهد، والمشاهد الاخرى يعني النسبه راها اش غنقول لكم، نخليها للمتابعين ديالي هما يقولوا لي واش انا حسمت لكم في مشهد واحد وخليت لكم الاخرين فيهم واحد النسبه كبيره ديال هوك يعني ممكن مسرحيه وممكن مشهد حقيقي. كنتمنى من المتتابعين ديالي يقولوا لي المشاهد الثانيه الاخرين ديال السياره وديال الصاك واش مشهد حقيقي ولا مشهد مسرحي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.